السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلياس أحييكم من قناة الفوتوشوب بالدارجة، وهذا فيديو جديد من سلسلة فيديوهات دروس تعليم برنامج الفوتوشوب للمبتدئين. إذا أولا قبل ما نبدأ هذا الفيديو يسعدني أن أخبركم بأنه قد تم فتح مدونة الفوتوشوب بالدارجة على العنوان www.psdarija.com. المدونة غادي تكون تحتوي على الفيديوهات اللي كندير في القناة ديال اليوتيوب، زائد بعض الشروحات اللي ما غاديش تلقاوها في القناة، وغادي تكون ان شاء الله حصرية على المدونة، وبعض التدوينات المختلفة فيما يخص برنامج الفوتوشوب. اذا نبداو في الدرس ديال اليوم على بركة الله. الدرس ديال اليوم تيتعلق بواحد التقنية اللي هي لي ماسك ديكريطاج. لي ماسك ديكريطاج غادي كنا هضرنا عليهم ديجا في الفيديو السابق ديال كيف تغير لون البشرة او لون العينين، لون العينين في الفوتوشوب، وغادي نهضروا عليهم في هذا الفيديو. هذا كانت هذيك واحد المقدمه، دونك غادي نعاودو نهضروا على لي ماسك ديكريطاج. الوغ غادي ناخذ هنا واحد ليماج، ها هي غادي نبداو بها ونفسروا المبدا ديال لو ماسك ديكريطاج شنو هو. دونك عندنا واحد لو كالك اللي هو هذا اللي فيه هاد الدانسر، هاد الفتاه، وعندنا واحد لو كالك ثاني. هاد الكالك هذا الا جينا درنا ليه ماسك ديكريطاج كما شرحت لكم، تنجيو لهنا لهاد لانترليني هذا، تنضغطوا على الت، دونك فوالا تنشدوا الت وتنديروا كليك غوش. دونك هاد لو كالك هذا تيولي ماسك ديكريطاج بالنسبه لهاد لو كالك هذا. شنو تيعني؟ تيعني ان هاد لو كالك هذا داكشي اللي فيه غادي يبان على حسب لي ديمونسيون ديال هاد لو كالك هذا. يعني اي حاجه كتبتها هنايا، ولا يعني سواء كتابه او تصويره او اللي كان، غادي تبان على حسب شنو كاين في هاد لو كالك. يعني نعطي واحد المثال، غادي نطلع هذا هنا وغنرجع هذا هو لو كالك او لو ماسك ديكريطاج ديال هذا. دونك غادي ندير هنا نشد الت، غندير كليك غوش. دونك هاد لو كالك هذا باغ اكزومبل غنجي نكتب فيه شي حاجه، غادي نجيو لهنا ونديرو تي، نبركو على تي ديال التكست، اولا نبركو على تي في الكلافي. دونك غادي نديرو هنايا نديرو اسم المدونه www.psdarija.com. فوالا. دونك غادي نكبرو هنا شويه باش يبان لنا شنو كنديرو، نالينيو هنايا وسط لاسين. فوالا. دونك الا لاحظتو هنايا شنو، الوغ انا كنديبلاسيه هنايا هاد لو كالك هذا ما كيبان منه استسمح. دونك هاد لو كالك هذا اللي دايرين ليه ماسك ديكريطاج على هذا ما كيبان منه، يعني هاد التصويره هذه ديال هاد الدانسر ما كيبان منها الا على حسب لي ديمونسيون ديال هاد الكتابه ديالي. دونك هادي كيبان منها لي ديمونسيون ديال هادي. دونك اي حاجه درتها في هاد لو كالك هذا اللي هو هاد الدانسر هذا غادي يكون على حساب شنو عندي هنايا. الا جيت مثلا هنايا سوبريميت هاد لو كالك هذا، درت كالك جديد، دونك باش ما ننزربش، باش كدير كالك جديد كما كنقول ديما كونترول شيفت ان، ولا كتجي لهنا كدير كليك دروا، اولا اسمح كتجي هنا وكدير اجوتي ان نوفو كالك هنا. الوغ نقدر نجي لهنايا لاداة الاشكال اللي هي هادي، نختار مثلا خلينا في بوليغون 3 كوتي ندير ان ماسك ديكريطاج. ها هو نجي لهنا ندير واحد الشكل مثلا. دونك هاد الشكل هذا، دونك داكشي اللي عندي في ليماج ديالي، دونك انت كتلاحظوا كنتحرك، داكشي اللي عندي في ليماج ديالي هنايا كيبان على حساب شنو عندي في هاد الشكل. الا كبرته غيبدا يبان، صغرته دونك على حساب. دونك هاد لو كالك هذا ما تيبان منه الا على حساب لي ديمونسيون ديال هاد الشكل ديالي. دونك نعطيكم واحد التطبيق صغير ديال لي ماسك ديكريطاج كيفاش تخدموهم. غنسوبريمي هذا لو كالك ديالنا ديال الدانسر هو هذا، غادي ندوبليكي، غندير كليك دروا دوبليكي، اوكي، نعاود ندير كليك دروا دوبليكي، اوكي. دونك هاد الفوقاني هذا غادي نديرو ليه ان ماسك ديكريطاج على هذا اللي تحت منه. دونك الفكره اشنا هي، لا عفوا هذا هو اللي غادي تاكريطا على هذا. دونك الفكره اشنا هي، الفكره هي اننا عندنا هاد لو كالك ديالنا الاول ديال الدانسر. دونك هذا غادي نخبيه هكا، فوالا. عندنا لو كالك ديالنا هذا ديال الدانسر، غادي نحاول هاد
الدانسر هادي ندوبليكيها تعاود تبان وحده اخرى حدا هنا. دونك غادي نكحزها شويه هكا فوالا، وهادي غادي نكحزها شويه هكا فوالا. دونك هنايا هاد لو كالك هذا اللي على حساب لي ديمونسيون ديالو غيبان هذا، غادي نحاولوا نحيدوا منه هاد لي بور هادو ونخليو غير البلاصه اللي فيها الدانسر. دونك غادي نمشيو هنايا ل لا لتر او في الكلافي او لا الايريزر يعني لوتي غوم الممحات، اللي نشوفوا لا دورتي ديالها تكون 0% بحال هكا تقريبا. وغادي نجيو غنبدا نمحي هنايا فوالا. نمحي هنا نو هنايا نخليه. غادي نجي هاد الدانسر هذا اللي نكحزو شويه هكا فوالا. هنا هذا نكحزو شويه هكذا. دونك فوالا. دونك لاحظتوا اننا كوبينا الدانسر ديالنا هذا غير باش نعطيكم واحد تطبيق باش يعني نوريكم الاستعمالات ديال لي ماسك دو كريطاج. على فكره الماسك دو كريطاج راه ما كيستعملش غير في هادشي، راه كيستعمل بزاف ديال الحوايج. انا عطيتكم عليه غير واحد نشاط تطبيقي صغير باش نبين لكم الاهميه ديالو، لان الا شرحته لكم بوحدو غادي كاين اللي يقول لي انا ما عرفتش فاش غنستعملوه ولا فاش غنستافد منه. دونك عنده بزاف ديال الاستعمالات على حساب ليماجيناسيون ديالك ولا على حساب انت شنو باغي دير به. دونك احنا لاحظتوا ديبليكينا هذا البيرسوناج هذا الدانسر على جوج غير باستعمال ان ماسك ديكريطاج. نقدر هنا نختار جي بيغ في لا سورتي، لا كاليتي ندير ليه ماكسيموم اوكي. دونك فوالا حنا حصلنا على هاد ليماج هادي. كان هذا هادي لا فان ديال هذا التوتوريال هذا ولا هذا الدرس. الى عجبك التوتوريال دير جيم في لاباج يوتيوب، انضم لينا في الفيسبوك. يمكن لكم تشاركوا رابط ديال المدونه www.psdarija.com مع الاصدقاء ديالكم باش يستافد منها الجميع. بالتوفيق للجميع والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.